في شيء ضروري لازم احكي معك فيه. خوفتيني، شو معها شيرين؟ شو بكون قولوا؟ بالتحاليل تبين انه معها التهاب كبد، ما فينا ننقل دم لتتعالج وتطيب بالاول. وضعها لمنار مو متحمل، فشو رح يصير فيها؟ في عنا مفاجأة لإلك. سالي، في حل. امرأة. منار عندها أخت تانية. كيف؟ يومياً 6:45 المساء على MTV.